عارفة إحساسي إيه وأنا شايف ابني بنت زي دي بتضحك عليه؟ أنا بحب ريم وهي بتحبني، حب أقوى مني وأقوى من إحساسي بالذنب. بنت لعوب كذابة كل همها تسرق لهم مصرياتهم وتسرقهم من عيالهم ومن نسوانهم. ريم طلعت ريحتها وقريبا جدا رح تشمها كل الناس. بنتي دي بتلعب على بابا زي ما لعبت على كامل قبل كده. لكن لو عرفت في يوم من الأيام إن العلاقة اللي بينك وبينه ما زالت مستمرة هتصرف معاك تصرف تاني. هيدا أشرف اللي أنا بعرفه، أشرف الشرير. أبويا أشرف راجل في الدنيا. ممنوع حدا يهين فيك، هن المجويين وأنت النظيفة. هالست المحترمة اللي عم خبركن عنها هي ريم. بدي رد اعتباري لرد اعتبار امي اللي ماتت فقح، وعم هدد الكل ومش فرقانه معي، رح اعرف انتقم منهم كتير منيح.